هذا اخوه، هذا غير اخوه يا صديقي، شلون غير اخوه. يا اخوك يصور، انا والله ما افتهم ليش هسه غير جاي يصور العالم، يعني يصور شيء يصكونه. قدامك.